سلام على حبي وحبك وعده مكتوب لأحبك، يا سلام على حبي وحبك وعده مكتوب لأحبك، ولا نمشي الليل من حبك، يا سلام على حبي وحبك، يا سلام على حبي وحبك، يا سلام على حبي وحبك وعده مكتوب لأحبك، يا سلام على حبي وحبك وعده مكتوب لأحبك، ولا نمشي الليل حبك، يا سلام على حبي وحبك، يا سلام على حبي وحبك، يا حبيبي هواك جنني والشوق ملاني جراح، يا حبيبي هواك جنني والشوق ملاني جراح، وحياتك تبعد عني وتسيبني عشان ارتاح، وانا يعني ماسك فيكي ما هو قلبي مشغول بيكي، وانا يعني ماسك فيكي ما هو قلبي مشغول بيكي، حبك سهرني انا زيك برضو، ربي صبرني ايوه انا في عرضو، حبك حيرني انا زيك برضو، ربي صبرني ايوه انا في عرضو، سلام على حبي وحبك وعده مكتوب لأحبك، يا سلام على حبي وحبك وعده مكتوب لأحبك، ولا نمشي الليل من حبك، يا سلام على حبي وحبك، يا سلام على حبي وحبك. برافو برافو برافو. كل سنة طيبين. كل سنة طيب مينا. كل سنة طيبة دولي. مساء الخير أعزائي المشاهدين، كل سنة وأنتم طيبين، كل عيد حب وأنتم بخير وبسعادة. النهاردة عيد الحب، النهاردة يوم جميل جدا في حياتنا، يا رب كلنا نرجع تاني نحب بعض، يا رب كلنا نرجع تاني يكون بينا حب وود ومحبة وصفاء، يا رب الحب يكسو العالم كله إن شاء الله. ودي حلقتنا النهاردة، وحلقة يعني معمولة مخصوص عشان عيد الحب. معايا النهاردة اتنين من أجمل النجوم، معايا ضيفة نجمة جميلة جدا، النجمة دولي شاهين. دولي كل سنة طيبة وعيد حب سعيد. تفضلي ارتاحي. وبيقدم معايا الحلقة النهاردة الفنان الجميل نجم ستار اكاديمي مين عطا. اهلا بيك. اهلا بيك يا دكتور، مشرف ليا طبعا. كل سنه طيب مين، اتفضل. طيب. وطبعا كل سنه والفرقه الجميله طيبه وبخير وبسعاده يا رب. بتقضي عيد الحب ازاي؟ عموما يعني ولا خصوصا؟ عموما وخصوصا. عموما يعني العيد ده هيبقى مع يعني مع جوزي. مع جوزك؟ جاب لك هديه؟ لسه. هجيبك الهديه. ايه الاحراج بقى دلوقتي؟ ايه الاحراج؟ اكيد جايبك. طب وانت بتقضي عيد الحب ازاي مينا؟ انا بس يعني انا عيد الحب بالنسبه لي مش مقترن بان انا لازم يكون ليا حبيبه بس. انا يعني ليه ما يعني ليه ما اقعدش مع اهلي اللي بحبهم جدا؟ ليه ما اقابلش اصحابي اللي بحبهم جدا؟ ليه ما اقابلش دلوقتي بعد ستار اكاديمي الجمهوري اللي بيحبني وبحبه جدا نعمل حفله؟ ليه ما بقاش عندك حبيبه وتحبها جدا؟ ده لو مش موجوده يعني. ان كيس على السؤال بقى، شوف ده زنقه. السؤال ده زنقه. انا زنقت كده صح؟ اه. ان كيس اوف انا مش ما عنديش حد احبه، اكيد في ناس كتير جدا يتحبوا يعني. يعني بس طبعا يعني نوت ريليتد الموضوع عيد الحب بالنسبه لي بحبيبه بس يعني. طب قولي اجمل هديه جات لك في عيد الحب؟ في العموم يوم ما اتعرفت بباخص كان تقريبا عيد الحب. دي هدية زوج يعني هدية؟ لا انا بتكلم عن هدية لطيفة يعني منه يعني ولا منه طبعا اكيد يعني شيء ملموس. حاجة ملموسة في عيد الحب. عموما يعني الهدايا بتبقى يعني انت عارف الهدايا بتبقى مع يعني مادية مش معنوية، فمش فرقة كانت ايه يعني مش قوي مش بس مهمة ايه قوي. دبلوب مثلا قلب ايه هو انا بحب الدباديب. تخيل دباديب جدا. بعشق الدباديب لسه لغايه دلوقتي، بحب قوي تو فيل وورم كده ودبدوب كبير وحاجات كده. طب انا عايز اسال سؤال بقى، ليه ايه علاقه اصلا الدبدوب بعيد الحب يعني؟ ليه اشمعنى الدبدوب؟ السؤال عشان البنات بيحبوا الدباديب على فكره، والدباديب تقريبا كلها بيبقى عليها قلب، اي لاف يو وماي لاف ومش عارفه ايه وتو ماي ستار وتو ماي مش عارفه ايه، فبيبقى الموضوع فالنتاينز داي وحاجات كده، فبيبقى
والبنات بيحبوا بقى الدبدوب وتفتكر حبيبها لما تجيبش دبدوب ولا ايه؟ لا انا بتاع الكلام ده، دبدوب لحد مينا يا مينا عشان كده ما عندوش حبيبه. انا ممكن هو بسبب موضوع الدبدوب ده متهيألي انا ما عنديش حبيبه. ولا بتجيب ورده ولا بتجيب حاجه من الحاجات دي؟ في الورده هي بص هي هنا تحت البيت يعني وقت ما عاوز اجيب الجنينه كلها. يبقى عشان كده ما عندوش حبيبه. تشرفني في الجنينه ما عنديش مشكله. ومفيش دبدوب هي دولي اصلها هي زي اي بنت مظبوط؟ اكيد. يلا بينا اتفضلي. حاضر. ما جبتش دباديب النهارده انت؟ لمين؟ هجيبها لمين؟ أظن الواحد في عيد الحب بيبقى دايما يعني زي ما انت قلت الحب مش بس بيبقى دولي فكرة الحبيبة، لا الأب الأم الصديق الأخ الأخت. بالظبط صح. انت بالنسبه لك عيد الحب كده فعلا برضو ولا ايه؟ النهارده بقى محتاج ان يبقى الحب طبعا منتشر ما بين البشر عموما. زمان كان في المحبة موجودة والناس بتحب بعض وكله بيخاف على كله. النهارده يمكن بقى العنف مسيطر اكتر، فبقى مطالب ان يبقى الحب لكل الناس عموما، مش بس لجيرانك لاصحابك، لحتى الناس اللي بتختلف معاهم بالراي، اللي بتختلف معاهم في كل حاجه في الحياه. طبعا بقى مطالب ان يبقى الفالنتاينز داي مش بس للناس اللي هم كلوزد، انما ينتشر في العالم. يعني لو انت هفترض انك انت متجوز ماشي ومنكد على مراتك طول السنه هيجي فالنتاين ما يجيبلهاش، تيجي النهارده عيد الفالنتاينز بقى، فعايز تصلح بقى فرصه طبعا. ايه الكلمه اللي هتزغزغ بيها قلبها عشان تحن عليك وترق بقى وتصبح عنك؟ بس انا اشهد يعني عن تجربه قبل كده ان البنات ممكن بكلمه قد كده الموضوع كله يخلص، ولا هديه ولا اي حاجه، مش لازم الموضوع يبقى. طب تيجي نسمع الاوفر يعني؟ بس يلا تيجي نسمع. عايز تسمع ايه يا دكتور؟ يلا انا هفترض انك انت زوج وبتبعت رساله. طب خلي الجيتار ونقول احسن وماله يعني انت ممكن هتبقى دي سبيشال، هتبقى حنين بقى شويه. حنين سبيشال ريكويست كده لكل زوج النهارده ممكن يكون علاقته بمراته دولي مش لطيفه وعايزينه النهارده يقول لها كلمه لطيفه. هو كلمة. لو جه قال لها سامحيني يا حبيبتي وحشتيني هتسامحه؟ تفتكري هتسامحه بجد؟ وحشتيني فعلا
هتجربها؟ والله هي نقول ايه وماله عمرو دياب مثلا؟ سيبنا كل الناس انا يا حبيبي حاسس بحب جديد مليني ده الاحساس وانا هنا جنبي اغلى الناس جنبي احلى الناس وماله لو ليلة بعيد وسبنا كل الناس انا يا حبيبي حاسس بحب جديد مليني ده الاحساس وانا هنا جنبي اغلى الناس جنبي احلى الناس حبيبي ليلة تعالى ننسى فيها اللي راح تعالى جوه حضني وارتاح في ليلة تسوى كل الحياة ومالي غيرك قولوا لحبك عايش لمين حبيبي جاي أجمل سنين وكل ما ده تحلى الحياة حبيبي ليلة تعالى ننسى فيها اللي راح تعالى جوه حضني وارتاح دي ليلة تسوى كل الحياة ومالي غيرك قولوا لحبك عايش لمين حبيبي جاي أجمل سنين وكل ما ده تحلى الحياة برافو دي الأغنية دي احنا بنهديها من كل زوج لكل زوجة كل زوج بيحب مراته وحس في لحظة ان هو غلط في حقها زعلها احنا بالنيابة عنه بنقول لها احنا أسفين أسفين صراحة وبنقول لها يعني دي سبيشال ريكوست انا شخصيا يعني بعتبرها سبيشال ريكوست ميرسي لكن طبعا لما نسمع سهر الليالي بقى من دولي شاهين كلام تاني وكلام تاني خالص الله يخليك ثانك يو هو كله حب جيتار. حب النهارده نلعب جيتار معاكم ايه رايكم يلا طبعا يال. منين طب موقف بقى لو انت عايز تقف ما عشان الجيتار بنزل طيب. مش معاكم منديل للاسف شو كانت حلوة الليالي والهوى يبقى ناطرنا وتجي تلاقيني وياخدنا بعيد هدير المي كان عنا طحونة نبع المي قدامه ساحات مزروعة في وجدي كان يطحن لي الحي أمحو خبرية ويبقوا الناس يا هالساحات شمعهن كياس شعربيات رايحين جايين عطول الطريق تهدر غنية يا حلوة على بالي غني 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 على الطريق جاي
وراحت الايام وشوي شوي سكتت طحون عكت في المي وجبتي صار طحون الذكريات يطحن شمس وفي وراحت الايام وشوي شوي سكتت طحون عكت في المي وجدي صار طاحون الذكريات يطحن شمس وفي يا صار الليالي يا حلوة على بالي غني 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 على التراب يا صار الليالي يا حلوة على بالي طيب نطلع لفاصل نرجع تاني نواصل احتفاليتنا النهاردة بعيد الحب. ورجعنا لكم تاني وبحلم بيك عبد الحليم حافظ. الاغاني الجميله لعبد الحليم حافظ في يوم عيد الحب. اظن عبد الحليم بيمثل بالنسبه لنا رمز اغاني الحب. صحيح صح.
كل اغاني واحساس والعالي وكده. اه طبعا يعني انا اظن. طب في فرق بين حب زمان وحب دلوقتي دولي؟ النهارده مع عصر السرعه بقى الحب اسرع شويه، زي التيك اواي كده شويه يمكن. ازاي يعني بقى سريع؟ بقت الحياه كلها مسؤوليات ومشاغل اكتر وصعبه اكتر. يعني الحياه زمان كانت اسهل شويه افتكر. يعني مفيش الشحتفه بتاع زمان موجود بس اسرع شويه، والحزن والبكاء والدموع والهجر والفراق في، بس زمان مثلا كان ياخد وقت طويل، دلوقتي يوم يومين وحاجات كده يعني. اه تتشحتف لك يومين ثلاثه تمام، قبل كان يتشحتف اكتر. اه ويبعت لها اس ام اس. اه دلوقتي خلاص، او يعملها تويتر. صح صح. طب أو حاجات واتساب، اي حاجه يعني بقى سهله. التكنولوجيا صلاحها الواتساب، مفيش بقى اوبشن هديه واروح لها ولا دبدوب كده. انا مستقل ولا دبدوب، مفيش بقى الاوبشن ده خالص. انا كمينة مفيش. ممكن يبعت لها دبدوب على الواتساب صوره. انت ليه بتدبدب يعني كل سنه وانت طيب؟ انت ايه مشكلتك بالدبدوب؟ بتحصل فعلا، مش رومانسي خالص على فكره. شفت بقى بقول لك ايه، قول لها الحقيقه اطلاقا، قول لها الحقيقه. شكلها وحش قوي. لا قول لها الحقيقه، انت بتحب مين؟ بص انا فاهم هي بتحاول تستدرجك عشان تعرف انت بتحب مين. لا مش رومانسي فعلا. طب خلاص ده لابس الاحمر غصب عنه اصلا. طب في مشاريع حب كده لو انا ماشي بالاحمر الناس عم تبص وبتاع، ما فهمتش في حاجه ولا ايه؟ بس كله احمر يعني، انا مش مختلف يعني، انا مبسوط ان كله احمر. لكن لو بس معقوله مطرب ما بيحبش او ما عندوش قصه حب في حياته؟ لا ليه ما بيحبش؟ ليه يعني مرتبط؟ لا مش مرتبط، بس يعني كنت انا شايفه ان هو بيقول الكلام ده عشان بس المعجبات. لا صدقني ما يهربوش، انما دلوقتي ما بقاش في الكلام ده صدقني والله بجد. طب هسألك سؤال انت. هل لما يعني انت كدولي شاهين النهارده لما اتجوزتي، هل المعجبين قالوا بعد ما اتجوزتي؟ اصل دايما في مطربين كده يقول لك المطرب ما اتجوزش لان هو بيعتبر كل الفانز بتوعه ان هو يعني ده كان الفكر القديم. دلوقتي بقى الفكر ان عادي، ما هو الفنان بقى فعلا للناس اكتر. يعني زمان ما كانش فيه كل اللي هو التواصل الاجتماعي والحاجات اللي احنا بنتكلم عنها دي، فكان الفنان شويه صعب ان هو يمكن يوصل للناس، فالناس تحس ان هو لو اتجوز كمان اتجوزت يعني مش كفايه هقطع صورك. انما دلوقتي لا خلاص، بقت بتشوفه وتشوف عيلته ويبقوا مبسوطين. يعني مثلا انا بعرف من الفانز بتوع كلهم بيحبوا فكره ان انا متجوزه، ولما بنزل صوري بيبقوا سعاده، وبنزل صور بنتي بيبقوا سعاده بجد وبيعبروا وربنا يخليها ومش عارفه ايه واحنا بنحبكم. فما بقاش الفكر اللي هو ان لا لازم انا ابقى الفني فقط لا غير. لا انت غير كل البنات. الله يخليك. يلا انا غير كل البنات اللي انت عرفتهم، انا حبيتك بقلبي انا غيرهم كلهم. انا غير كل البنات اللي انت عرفتهم، انا حبيتك بقلبي انا غيرهم كلهم. بحبك هتاخدني في ذنبهم، لو تسأل عني قلبك على طول بجاوبك، ولا انا علشان بحبك هتاخدني. انا غير كل البنات اللي انت عرفتهم، انا حبيتك بقلبي انا غيرهم. وهتعرف ده بنفسك، عايزك على طول معايا، حبك ده
مش كفاية، عايزك على طول معايا. حبك ده مش كفاية، ما تخافش من هوايا. مش هطلع زيهم، لو تسأل عني قلبك تلاقي على طول يجاوبك. قول انا علشان بحبك هتاخدني بذنبهم، لو تسأل عني قلبك على طول يجاوبك. قول انا علشان بحبك هتاخدني، انا غير كل البنات اللي انت عرفتهم. انا حبيتك بقلبي، انا غيرهم كلهم. طب انا في سؤال عايز اساله نفسي. اسال لنفسك؟ لا ليكي طبعا. بصي انا كمينة، يعني انا بتفرج على تلفزيون وبحب دولي شاهين جدا، بتمثل الله يخليك، وبحبها بتغني برضو. انت حبيتي ايه في الاثنين؟ يعني ايه اللي كان بالنسبه لك اللي لقيتي نفسك فيه اكتر؟ ان انا اولد فاشن وبحب الاثنين زي بعض بالظبط. يعني بحس ان انا بحب فن زمان بالملي، ان كل الفنانين كان عادي بيغني وبيمثل، ده ما بينفصلش عن ده، وده بيكمل ده، وده بيدي احساس اكتر لده. فبحس ان الاثنين ماشيين معايا بنفس الـ الاحساس بالظبط. انت قصدك بتحب التمثيل اكتر ولا الغناء؟ يعني بتلاقي نفسها انا بلاقي نفسي في الفيلم. انت عملتي افلام كتيرة وغنيتي فيها؟ غنيت فيها. عملتي ويجا مثلا؟ مبدئيا هو ده الستايل اللي انا يعني نادرا ما بقبل فيلم ما بقاش بغني فيه. بحس ان هو ده الستايل اللي انا عايزه ابقى فيه، اللي هو الفنانه اللي بتغني او الممثله، يعني الممثله بتغني او اللي بتغني بتمثل، يعني الاثنين بحب الاثنين مع بعض. بحس ان هم متصلين غير منفصلين. بتحس ان ممكن مثلا في لحظه يجي لك دور حلو قوي كممثله لكن ما فيهوش غنى؟ يعني في ممثلات كبار بيجي لهم ساعات، مطربات كبار لكن وكانوا بيغنوا لكن في لحظه بس نادرا. يعني بص دلوقتي هتلاقي ان حتى مثلا ممثلين الكوميديا بيغنوا هم وهم مش مغنيين اصلا. طب ايه مطلوب منهم ده؟ يعني صح. بقى كل الاغاني فيها افلام، بقت كل المسلسلات فيها افلام. طب يعني يبقى معاك فنانه ويجي حد تاني يغني؟ بحس ان دي بتبقى شويه يعني مش لطيفه، خاصه ان انا هي دي السكه اللي انا واخداها، وكل الناس عارفه ان انا تقريبا في ناس ما بتشتغلش معايا بسبب الموضوع ده. اللي هو هتغني انت بتؤمن بالحب من اول نظره؟ طبعا. وبتؤمن بالحب الاول؟ كتير. متقلقش كتير. ايه كتير يعني حبيت اول كتير يعني؟ لا. انا اي بليف ان اللي هو حب الاول هو الفاينل يعني. مش عارف ادي، بس ده يا طبيعي يعني. لا انا مش عارف ادي الافورت. ما هقول لك انا ده رايي، انا مش عارف ادي المجهود اللي بذلته في اول حب ده. طب مش ولو كان الحب يعني ده مثلا وانت 16 سنة؟ لا مش بتكلم على ده، مش حب. انا بتكلم على الحب يعني ريال حب، يعني حب بقى خلاص وارتباط وهخطب وهتجوز. خلينا من اول نظرة، ايه رأيك؟ من نظرة. ما هو من نظرة ولا بتسألني؟ افتكرت قصدك من نظرة. لو بسألك برضو طبعا هي يا من اول كليك يا ما يحصلش. طبعا الله يا زيزو. نظرتين اتنين دوبني شوق وحنين، هي واحدة دوب أعشق وحن وادوب. طب أعمل ايه؟ كل ليلة الشوق بيكبر، أي حاجة تهون عليا إلا نور العين.
عمرك تبعد عني بتعدي سنين من عيون عشقتك كل ليلة شوفك بك أي حاجة تكون عليا إلا نور العين مؤمنة بفكرة النظرة واحدة والنظرة واحدة يعني ممكن اللحظة بتاعت النظرة الأولى دي يحصل فيها التقاء أو يحصل فيها نفور مظبوط؟ طبعا مفيش نظرة تانية لا ما هو أنا يعني مش أول انطباع هو الانطباع اللي بيستمر بعد كده انت ممكن ترد عليها بقى بس بيخوف ما هو انت بعد كده ممكن تكتشف لو انت يعني أنا دلوقتي لو أول ما قابلتك ما حسيتش بحاجة وما عانتليش هستنى 10 سنين عشان يعني خلاص انما ممكن ان احنا يحصل انجذاب بس بعد كده نحس ان احنا مش متفقين عجبني وكل حاجه انما مفيش تلاقي بقى بالفكر بحاجات كتير تانية رد بقى عليه بالمزيكا بقى مغني؟ يلا اتفضل على الجيتار بقى كده سمعنا بقى بس هو مشكله الجيتار والمايك مع بعض ففي ستاند في ستاند هات انا امسك لك هات بس يلا طب خلاص هو لو لا هو الصوت هنا تمام خلاص اوكي مش محتاجين ممكن اقول حاجه تامر حسني عشان بحبه جدا حبيبي وانا جنبك تعرف بحس بإيه وأنا في حضن قلبك ببقى عايز أقول لك إيه يا محلى الدنيا وأنا جنبك يا كل مناك محتاج لك حبيبي يا عمري ما تسيبنيش وحيات أغلى حاجة عندك وما يحرمنيش منك وما يبعدنيش عنك وما يحرمنيش منك وما يبعدنيش عنك حبيبي النهاردة لازم تعرف حب حبك عامل جنان أنا بحبك حب ما حبوش إنسان يا حبيب وحيات أغلى حاجة عندك الله عليك نطلع لفاصل ونرجع نواصل هذه الليلة الجميلة في عيد الحب لا
حبيبي يا حبيبي حبيبي اللي انتهى من العمر حدوها على غيابه نجوم الليل حدوها وحدوها الاحفروا لي عبر فروا لي عبر بدي نام حدو حرام تفرقوا بين الحبايب كل العيون عيونه وانت عيوننا وكل العيون عيوني وانت وانت عيوني هينا وكل العيون وانت عيوننا شرفنا واسمك الغالي ونرفع ايدينا بعتمة الليالي نحلف عشرفنا واسمك الغالي
اسمك الغالي لبنان يا بلدنا يا فرحة ولدنا مصر يا بلدنا يا فرحة ولدنا يا بلدنا يا فرحة ولدنا مصر يا بلدنا يا فرحة ولدنا لا انت رايحه فين؟ استنى تعالي لسه؟ تعالي رايحه فين؟ رايحه فين؟ احنا رجعنا بعد الفاصل بس احنا بقى هنكثف الغناء الفيروزي في هذه الفقره. يلا بينا بس احنا بعد الاغنيه دي عايزه اقول ان دي دعوه برضو لحب الوطن. اكيد في فالنتين يبقى برضو الناس تحس انها بتحب بلدها برضو ونفسها تعمل كل حاجه كويسه لبلدها مش ليها. عظيم. هنسمع دلوقتي لفيروز من النجمه اللبنانيه دولي شاهين وبعدين لفيروز من النجم المصري مين عطا؟ ايه رايكم؟ يلا بينا. عظيمه فيروز طبعا دي. وانا جاي احس ان هي يعني نموذج رومانسيه طبعا نموذج العيد الحب والرومانسيه انا بموت في حاجه اسمها شوكليت فقلت لازم اجيب معايا وانا ميرسي جدا ميرسي جدا ميرسي يا مينا دلوقتي على بعد جدا بجد ميرسي جدا جدا بس ليك يا دكتور عمرو هابي فالنتاينز بجد يعني شفت ليه ما عندوش حبيبه لو ضيع فلوسي كلها على شوكليت شويه هتتخن بس ده ما يمنعش انك انت ميرسي على شكل طبعا الله يخليك ميرسي يا دكتور ميرسي انا عايز اقول لك انت ميرسي على استضافتك ليا النهارده ده شرف ليا
ان انا اكون مع حد بتعلم منه دايما زي دكتور عمرو، ومع نجمه جميله زي دولي شاهين النهارده. ورب تكون حلقه خفيفه كده. جدا جدا قد ايه جميله، وقد ايه انا سعيد بوجودكم ودولي وانت وبجد وفرقتنا الجميله. خلينا نسمع حاجه لفيروز بقى. فيروز انا بحب، بص انا بحب قوي مسرحيه ميس الريم، من اجمل الاغاني بالظبط. حبوا بعض يا ريت. اتفضل. شرف ده ايه؟ بيقولوا الوقت بيقتل الحب، وبيقولوا الحب بيقتل الوقت. يا حبيبي تعت الروح قبل الوقت وقبل الحب. بديت القصة تحت الشتي بأول شتي، حبوا بعض وخلصت القصة بتاني شتي. تحت الشتي تركوا بعض، حبوا بعض تركوا بعض. تيراري لاريا يا حبيبي شو نفع البكي، شو إلو معنى بعد الحكي. يا حبيبي شو نفع البكي، شو إلو معنى بعد الحكي. ما زال قصصي كتير، ليالي سهر وغير، تخلص بكلمة صغيري. حبوا بعض تركوا بعض. تيراري لاري هي الأغنية جميلة والليلة جميلة، وإن شاء الله ما يتركوش بعضهم. إن شاء الله ما بيتركوا بعضهم. هم رجعوا لبعض في الآخر صح؟ لا ما قالت لك بتخلص بكلمة صغيرة، خلص خلصت ما رجعوش لبعض ولا رجعوا لبعض؟ مش عارف الموضوع ده بصراحة. بعد الهوا نتكلم أنا وأنت في الموضوع ده عشان مش عايزين يعني. أنا عايز أقول لك كل سنة وأنت طيبة. وأنت طيب. كل عيد حب وأنت سعيدة. ميرسي. ودايما ناجحة. يا رب. واعمالك في السينما وفي الميوزكس كلها جميله ان شاء الله، واتمنى لك كل سعاده. انت اسرتك تنورتيني النهارده، وبشكر الفرقه الموسيقيه الجميله جدا يعني اللي احنا سهرناكم النهارده معانا في عيد الحب. بس انتوا قد ايه بتحبوا بعض، انا حسيت بده في الشغل الجميل اللي عملتوه مع بعض. وسميلي العزيز الاعلامي بقى النهارده، الاعلامي المطرب، هسميه الاعلامي المطرب. ربنا يخليك. مين عطل الصوت الجميل الرائع اللي انا بتنبأ له مستقبل كبير جدا. بشكرك كل سنه طيب. وعيد حب سعيد، وميرسي على شكرتك الجميله. هناكلها دلوقتي حالا. وبقول لك كل سنه طيب ونورتنا. تحبوا تختموا بايه في ختام ليله عيد الحب؟ هذه الحلقه الجميله. تحبوا تختموا بايه؟ نفسك في ايه؟ اللي انت عايزه. انت المايسترو. لا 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 انتوا اكيد اكيد. احمد على راسي طبعا، بس انت مايسترو. احمد مايسترو يعني. جميل. تحب ايه؟ حاجه عبد الحليم حافظ. يلا بينا. عايز اقول حاجه بس، ان احنا في اغاني كتير مش حافظينها. دكتور عمرو هو اللي بيلقننا بره الهوا. عشان كده قلت المايسترو بتاع الموضوع كله النهارده. يلا اتفضلوا. كل سنه طيبين وكل سنه ومشاهدين بخير وبسعاده. ونستمتع ونقفل حلقتنا الجميله في عيد الحب بدولي ومينا. اتفضلوا. يلا بينا.
افرحوا من الدنيا اغاني لنا ولا انتهى العشاء تاني.